على كيف شلون غد غادي محمد على ميزون دو كولتور ريجيونال دو لا دو طنجي On est venu t'arracher pour la vache. Je suis encore à la région, je ne suis pas loin. Heureusement, parce que sinon. C'est un plaisir. Ah oui, au moins aussi. وهادشي كيدخل واقيلا في اطار ديال شي مهرجان مهرجان الدولي للحكايه في اطار الدوره الثالثه كاين معنا الاعضاء ديال الجمعيه راه السي مصطفى قنوني تاور كاتب العام الاستاذ غيتا الاستاذ نعيمه طه والسي عمر راه هو المدير ديال المكتبه الوسائطيه اللي في العريش عمر الداكي ومن طوب علينا اييه الثقافه هو لا هو البلديه ولكن جمعها اتفاقيه شراكه كاينه تما في هذيك كيف دايره بعد الكلام مزيان الحمد لله بخير والدليل لا قلنا الدليل هو راه المشروع في اطار انه يدخل في المجال ديال المهرجانات الكبرى هذا تحدي ما كيكون فيه تحدي المشروع نعم طبيعي الحال لانه هو هذا كيكون فيه دعم كبير بما يفوق 200 الف عام مادام وصلتوا للنسخه الثالثه هذا بجهد الاخوان كاملين كل شيء يعني راه مجند وهذا تحدي كبير اللي رافعين حنا كاملين وكنسعوا اننا نكونوا في الدورات المقبله احسن وخارج وتكون جهه تكون جهويه لمجال تكون من طنجه وحنا ديجا راه كاين اتفاقيه مع المديريه الجهويه و يعني الجمعيه عندها اتفاق مع المديريه كان ممكن انه برسم هذه السنه لا كانت ديجا نحيي هذه الاتفاقيه ان شاء الله التحيين ديالها وكاين حتى اتفاقيه اخرى ما بين وزاره الثقافه وما بين البلديه ديال العريش بخصوص المكتبه الوسائطيه تاريخ التحيين ديالها نورمالمون هي ما بقاتش دونك صافي حتى الثقافة ما بقاتش كاع حتى الرصيد ما كيتش تحيينش دونك صافي وقفات دابا البلدية هي اللي كتفورني لنا الجيستيون ديال لامين ديالها مادام إلا تا هذيك الاتفاقية تحيين يبنى على واحد وطلبنا من كونتاك ماسك الاتفاقية غير غنستعمل هذه المناسبة باش نخبركم أنه مؤخرا درنا اجتماع بمقر وزارة الثقافة مع السيد الوزير راه من بين المطالب الأساسية اللي كانت هو إحداث مديرية إقليمية بالعريش بالإضافة للمشاريع اللي عندنا تما راه عندنا مشاريع مهمة في العريش يعني كاين ذاك مركز الثقافي ديال البحار وبعد موسيقى ومكتبة وسائطية فرع ثاني غتكون يعني كاين مشاريع مهمة وهذا المشروع ديال ليكسوس عاوتاني وليكسوس رائعين على المستوى الجهوي والوطني والوطني عنده قيمة مضافة كبرى في السياحة الثقافية حتى الإخوان ديال لي كونتور اللي كاينين راه كان إيزون ديجا ترافاي في ليكسوس درنا واحد درنا في الدورة الثانية ليديسيون الثانية كانت درنا الحكاية في ليكسوس موقع الأثري ديال ليكسوس وفي مغارة هرقل في مغارة هرقل هنا في طنجة وفي مراكش درنا في مراكش درنا في مراكش درنا في الدورة الثانية وهذه المناسبة كنحييو C'est grâce à elle que la création de l'émission de la Fâche a eu le jour. C'est l'association Le Cobiac. Le Cobiac, mais grâce à elle, Dominique. Grâce à Dominique. C'est Dominique. Le Cobiac, c'est un collectif français de Marseille. C'est la convention entre l'association AMAP et une association coréenne de la France. Dans ce cadre-là, on a fait la création de la première. Avec l'association Graffiti du Congo, représentée par M. Joris. Voilà. Et nous profitons de cette occasion pour
souhaiter la bienvenue à tout le monde et dans le cadre de ce partenariat qui est bien sûr avantageux, ce partenariat culturel entre vous et l'association. Donc le partenariat est toujours positif. Oui. Donc vous êtes considérés donc que nous sommes à vos côtés. Merci. Mais lorsqu'on voit tout, il n'y a que l'architecture britannique qui est à danger. Soyez bienvenus. Merci. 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 Du Maroc, dans le domaine de la peinture et des arts plastiques, et tous les genres de cette discipline artistique. Depuis quand se déroule cet événement ici à la direction? Cet oui. événement de Driss, je crois. Comment s'appelle l'artiste? Ilyes. Ilyes Silfati, un grand artiste peintre marocain. C'est lui qui a fait cette exposition ici. Il a été commencé, ça fait une semaine, vendredi dernier. Et il va être continué jusqu'à la journée du 22. Monsieur le Président, je vais vous faire une question.